محمد، لا والذي فطر السماء. شيلوا المزح، شيلوا المزح على جنب. هيدي الإنسانة محلها مش بالمطبخ. أنا اللي لازم أطبخ ومسح وأحبل وجيب أولاد وإجلي الصحون، هي محلها مش بالمطبخ أبداً. كرمال هيك يا شباب أنا اليوم بدي أعلمكم كيف منجلي شمال يمين شمال يمين دائرة. بتحسوا إذا أمها أو بيها بدهم يظهروا من البيت بيجوا بياخدوا الإذن منها، مش العكس، مش هي اللي بتاخد إذن منهم. بعدين يا حرام تخيلوا معي، قال هي تكون مجوزة وتكتشف انه جوزها عم بيخونها، ساعتها الله يرحمه، الله يرحمه، ببوكس واحد منا بتطيره بصير بالسما. الله يرحمه والله كان منيح. اسمعوا شو صار، طلعت عايشة معنا بالبناية وشافت الفيديو تاعي عم بحكي عنها، اجت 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 عم بمزح معك، عم بمزح معك، لا لا.